احنا ونمشي بشوارع لبنان شفنا فد بسطيه تبيع شيء كنا اختلفنا عليه، واحد يقول موز اسود، واحد يقول كستانيه، واحد يقول تمر. معقولة اكو حجم هيج تمره؟ بلح. شنو دولته؟ مصري. اها، هاي اكبر تمرايه راح تشوفوها بكل حياتكم. هنا انا موجود باللون الاسود واللون الاحمر. وحده مال اربع اشخاص. هاي انت لا تشتري كيلوات، تشتري اثنينات. انا ادري بيه انه التمر المجهول الفلسطيني اكبر او اطول تمرايه، بس اتوقع هذا اطول بعد. خلينا كيلو بلا زحمة. اتوقع الاحمر بعده ما مستوي. هيدا ممنوع يستوي، ما بقعد يتاكل. هيدا بيسود، بيخلق اسود وبيصير يستوي اكثر. هيدا بيخلق احمر احمر اخره، عبال ما يخلص بيكون صار عم ملوح اسود، بيكون هيدا اخره. تعالوا هسه خلينا نجربه. جبنا التمر. إي. يراد اللبن. سكلحلح منو هذا يا معودين؟ اهل لبنان قالوا لي سكلحلح منو؟ هواي بلبنان يقولوا لي سكنونو سكلحلح سكلحلح منو؟ السيارة شعللها والتمر هم شعللها. تعال خلينا نجرب تمر المصري. ماكو وحده صغيرة؟ تحلم تلقى صغيرة. بسم الله. يشل الحلق، بيه حلا بس يشل الحلق، يعني اقوى من الخستاوي. خلينا نجرب الاسود. لكن الاسود عبالك تكي، الاسود مستوي زايد والحلاه مالته اقوى. الاسود ينتصر على الاحمر. النوايا مالتها بقد التمرايه، وقولوا لنا معقولة اكو اكبر من هذا حجم التمر بعد؟ في مال لا.